السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أهلا وسهلا بكم من جديد في قناة تعلم اللغة الفرنسية. اليوم الفيديو غادي يكون استثنائي، وذلك تحت طلب بعض المتتبعين بعرض فيديو حول بعض العبارات والمصطلحات العلمية لمادة الرياضيات، خاصة مع التوجه الذي تنهجه الوزارة بتدريس المواد العلمية باللغة الفرنسية، سواء في المسالك العادية أو المسالك الدولية خيار فرنسية. سوف تجدون المصطلحات باللغة العربية مع ترجمتها باللغة الفرنسية، والفيديو موجه بالخصوص إلى تلاميذ السلك الابتدائي، خاصة المستويين الخامس والسادس، وكذلك تلاميذ السلك الإعدادي يعني السابعة الثامنة التاسعة، وأيضا تلاميذ السلك الثانوي التأهيلي جدع مشترك أولى بكالوريا والثانية بكالوريا. ونبدأ مع الجبر، l'algèbre. عملية opération. الجمع addition. الطرح soustraction. الضرب multiplication. القسمة division. رقم chiffre. أعداد طبيعية nombre naturel. أعداد هما les nombres. أعداد صحيحة nombre entier. أعداد عشرية nombre décimaux. أعداد كسرية nombre fractionnaire. مجموع somme. جداء produit. زمن temps. حل solution. كمية quantité. كسر fraction. كتلة masse. مدة durée. مضاعف multiple. مضاعف مشترك multiple commun. بسط numérateur. مقام dénominateur. مقسوم dividende. قابل للقسمة divisible. خارج caution. باقي reste. نسبة مئوية pourcentage. قاسم diviseur. قاسم مشترك diviseur commun. سلم échelle. سعر taux. سرعة متوسطة vitesse moyenne. تحويل conversion. ترتيب rangement. تفريط défaut. إفراط par excès. فرق différence. برهان démonstration. مبرهنة théorème. تمثيل représentation. مبيان graphe. مخطط diagramme. مفهوم notion. صورة image.
image متطابقة هامة identité remarquable identité remarquable identité remarquable متجهة vecteur منظم module منحى sens إزاحة translation اتجاه direction شرط condition صيغة formule اتحاد union تقاطع intersection الجذر مربع racine carrée مماثل symétrique دالة fonction عددية numérique مجموعة ensemble متغير variable اعتيادية usuel نهاية limite محور axe وحيد unique دوران rotation تحاكي omothèse فلكة sphère قطبية polaire قيمة مطلقة valeur absolue فضاء espace حالة خاصة cas particulier معامل coefficient اتصال continuité زاوية موجهة angle orienté عموميات généralité مجموعة ensemble زمرة groupe اعتيادية usuel puissance os exposant إشارة سين تعطير encadrement تزايدية croissant تناقصية décroissant رتيبة monotone مكبورة majorée مصغورة minorée محدودة bornée عشري décimal إحداثية coordonnée أرتوب ordonnée أفصول abscisse أنسوب côte استدلال raisonnement الترجع réhérence متعامد ممنظم orthonormé أولي premier تكافؤ équivalence سوف ننتقل إلى الهندسة la géométrie ونبدأ أبعاد dimension مربع carré مثلث triangle مستطيل rectangle دائرة cercle متوازي الأضلاع parallélogramme
le gramme متساوي أضلاع régulier قطعة segment مستقيم droite منتصف milieu مضلع polygone معين losange مركز centre مستقيمان متقاطعان de droite 50 متوازيان parallèle نقطة point نصف مستقيم demi droite ارتفاع hauteur زاوية angle زاوية حادة angle aigu زاوية مليئة angle plein زاوية منعدمة angle nul زاوية منعكسة angle rentrant زاوية منفرجة angle obtus زاوية مستقيمة angle plat زاوية قائمة angle droit أسطوانة cylindre منشور باريسم مكعب كوب متوازي المستطيلات pavé قاعدة مضلع باز باسكو عندنا القاعدة هي لا ريغل ولكن أي مضلع عنده القاعدة كتسمى لا باز ارتفاع hauteur مساحة air سطح surface محيط périmètre ضلع côté خرافة frise كوس équerre منقلة rapporteur متساوية égalité قرص ديسك عندنا الدائرة هي السيركل والقرص ديسك قطر diagonale شعاع rayon رباعي quadrilatère تكبير agrandissement تصغير réduction شبه منحرف trapèze شكل figure طول longueur عرض largeur مماثل symétrique متقايسة isométrique المار passant مائل oblique إزاحة translation تقاطع intersection نقط مستقيمية point aligné سوف ننتقل إلى بعض العبارات التي تستعمل في مادة الرياضيات مثل أكبر من supérieur à أصغر من inférieur à يساوي égal à يخالف différent de لدينا on a إذن donc alors ou bien alors مثل هذه العبارات كنستعملوها مثلا في استنتاج تحليل إلى
آخره. نأخذ prenons prenons. نعلم nous savons ou bien on sait. بما أن puisque نستنتج déduire ou bien conclure. كذلك يمكن نستعملوها déduire ou bien conclure. عندما lorsque ou bien quand. بحيث tel que. بين montrer. تقبل admet. لنبين montrons. نفترض en supposant. تحقق vérifier. وهذا يؤدي cela conduit. نحصل obtient. تناقض contradiction. من أجل pour. ندع on pose. يمكن أن تكون peut-être. علما أن or. بينما tandis que. رتب ranger. ليكن soit c'est le verbe être. فيما بينها entre eux. لكل x pour tout x. وبالتالي par conséquent. إذن وفقط si et seulement. هذه العبارات كيكونوا الأغلبية بالنسبة للسلك ثانوي الجهد المشترك أولى بكالوريا والثانية بكالوريا. نستعمل مثل هذه العبارات في التحليل والاستنتاج. يكتب على شكل s'écrit à la forme. بين محصور compris ou bien entre. يصبح devient. تقع situer. تدل désigne. وهذا يعني cela signifie. يبدأ commence. عبر travers. في الغالب surtout. نقول أن on dit que. قطعا strictement. ضمن inclus.